سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. في هذه السهرة على بركة الله حندير معكم بقلاوة التركية بورقة الفيلو. على بركة الله نبداو في الحشو. ما يخفلكمش بلي البقلاوة التركية يعني معروفة بال pistache، بالفستق. حنا حنديروها بالكاوكاو، لكن بنة تجي ولا اروع. Alors عندي 200 غرام كاوكاو رحيتو، شوفوا مخشين مرقيق. والشيء اللي يعدل البنه، الذوق تاع الكاوكاو ويرجعوا بنه بزاف بنينه، noix de coco. حنزيد له 3 مغارف noix de coco، voilà. نزيد له مغرفه كبيرة سكر ناعم، نخلط النواشف، voilà. عندي كمية من السمن déjà ذوبته، voilà. ندير ملعقه. الحشو تاع البقلاوه التركية ما يجيش على شكل عجينه، voilà. هكذايا ندخل السمن في المكسرات ديالي. واش ندير؟ نحكم une assiette، ندير كمية من ماء الزهر، واحد زوج مغارف، نزيد كمية pâte arôme ذوق ال pistache، نخلطهم، voilà. هكذايا نخلطهم مليح ونرميهم في المكسرات تاعي. نبدا نخلط البنات، دوك اللون يولي لون اخضر كيما ال pistache. هذا الحشو بزاف بنين، تقدروا ديروه في جميع المعسلات التركية بورقه الفيلو، voilà. نزيد كمية من ماء الزهر، قسم غرفة صغيرة. ونخلط. الحشو تاعنا ما يجيش عجينه كما قلت لكم، يجي شغل مرمل هكذايا، ونخليه في جنب. Voilà، هذه هي ورقة الفيلو الاميرة. انا نخدم ديما بالاميره، voilà. Déjà انا خدمت من ال paquet مقبلات. عندي كمية من السمن، نحكم سنيوه البنات. عندي هاد السنيوه 30 على 40 سنتيم، ندهنها مليح. لازم تخيروا سنيوه البنات العرض تاعها يكون اكثر اقل من طول تاعها، voilà. كيما هذه 30 على 40 سنتيم، ندهنها مليح، نحطها بجانب. Alors نبدا على بركة الله. البقلاوه التركية كاين بزاف اللي يديرها بزوج ورقات، يخاف تقطع لهم. انا نديرها بورقه واحدة. نبدا ندهن البنات، شوفوا بالسمن، ندهن ورقة الفيلو تاعي مليح هكذا باش تشوفوا مليح حتى نكمل لتحت ورقة الفيلو مليح هكذايا. واش ندير؟ عندنا هاد الحطبه هديه او العصا هديه spéciale تباع عند بائع مستلزمات الحلويات، نديرها هكذايا. شوفوا نوسو شغل قيس صبع برك هكذايا، نقلب عجينه الفيلو ديالي. تبعوني مليح، شوفوا ما ضغطت ما والو. نحكم الحشو، كمية من الحشو نديروه هنا، عفوا نمشي هنا مليح هكذا. علاش ما حبيتوش يكون معجن؟ شوفوا البنات من اسهل المعسلات التركية. ندني هكذايا مليح، ما نخافوهاش. واش نواسي البنات؟ دوكا شوفوا نرفد هاد الاداة او العصا، نقلبها على الحشو. شوفوا اني قلبت ما واسيت والو، voilà. نرفدها نزيد نقلب، شوفوا ماني نضغط ما والو، شوفوا وحدها اني نرولي، شوفوا هكذا وندني هكذا. شوفوا راهو فراغ بين ورق الفيلو والحشو واللوحه عفوا والعود هذا. كي نوصل لهنا نعاود ندهن البنات، ندهن مليح هكذايا ونغلق، voilà. انا غلقت، ندور هكذا باش تشوفوا مليح. نوجد السنيوه تاعي هكا بالطول هكذايا. شوفوا البنات واش نواسي. شوفوا نحكم هنا في هذا العود هذا في ال côté ونبدا نضغط. شوفوا وحدها تنضغط هكذايا. من بعد نرفدها facilement، نحط la pointe تاع هاد العود. في السنيوه ونطبع. Voilà، وتتنحل العجينة تاعي. هنايا شوفوا هذاك التكماش كيفاش جا. نزيد نخدم معكم وحده البنات. نحكم ورقة الفيلو بنفس الطريقه، ندهنها كامل. Voilà، حتى نكمل. Voilà، دهنتها كامل بسمن. نحكمو هذاك العود. Voilà، نديرو هكذا كيلو. شوفوا البنات، نطويها حتى لهنايا. ندير العود نوعا ما، ندير الحشو، نرفد الحشو تاعي، ندير الحشو هنايا بالطول تاع العود. Voilà، نحاول ما نوصلش les côtés، ندني هكذايا واش نواسي. شوفوا، نرفد العود ونقلب، مانيش نمس كامل la pâte. Voilà، نزيد نقلب، نزيد نقلب هكذا وندنيها. شوفوا facilement كي نوصل لهنا، عفوا، نزيد كمية من السمن. Voilà، هكذايا. ومن بعد واش نواسي، ندور. شوفوا، نضغط هكذايا. شوفوا كاش جاتني، بسم الله ما شاء الله. نروح عند قدام خدها la pointe هنايا، نديرها هنا باش تساعدني ونضغط. شوفوا كي نحطوها تبان لكم صغيرة، عفوا. دوكا نحاول نحلها. شوفوا، ويقعد هذاك التكماش تاع البقلاوه التركية. الحاجة اللي نلفت انتباهكم، بين كل هكذا ورقة ندخلو vide، نخلو فراغ. علاش؟ باش من بعد كي ندخلوها في الفرن طيب لنا في les côtés، وكي نعسلوها يدخلنا التعسال لداخل، نخلو vide بيناتهم. بنفس الطريقة البنات نكمل الاوراق تاعي كامل ونولي لكم. كملت البقلاوه التركية، عمرت السنيوه تاعي، الكوشة تاعي راهي تسخن. واش ندير؟ نحكم السمن. Voilà، ندهنها كامل من الفوق، ندهنها مليح البنات باش تحمر لنا كامل بوجه واحد. Voilà، هكذايا. بقلاوه التركية ما طلبش طياب كيما بقلاوه تاع العجينة، la pâte filo ما طولش في الكوشة. نديرها نار متوسطه. كي نشوفوها حمارت من تحت نشعلو من الفوق. Voilà، شوفوا مانيش نجوز ال pinceau برك، راني شغل شوفوا راني نثبت هكذايا باش هذوك les plis يدخل لهم السمن. Voilà، هكذا ندخلها للكوشه. Voilà البنات، طابت البقلاوه تاعي. شوفوا كيفاش طابت، بسم الله ما شاء الله. هكذا سخونة البنات، ندير لها العسل، عسل بدون اضافات. العسل يخليها مقرمشه، ما ديروش القطر، يعني الشربات هذيك الثقيلة تجلدها. Voilà، alors نبدا ندير العسل. شوفوا البنات، بالتقريب نمشي هكذايا ولا هكذايا، ندير العسل كامل عليها. ونخليها تتعسل براحتها. واكيد العسل اللي بقى في السنيوه نصفيوه ونخبيوه، نديرو به حاجة واحدة اخرى. على بالكم البنات، البقلاوه التركية تجي طويلة، تحبوا تقسموها قبل ما تدخل الكوشة، تحبوا تقسموها من بعد كما راني ندير انايا، نفس الطريقة. سمعوا القرمشه، سمعوا القرمشه، بسم الله ما شاء الله. Voilà، نزيد نقسمها. شوفوا جاو الحبات متساويين كامل. لي على القرمشه اللي في البقلاوه التركية. هكذا البنات خليها تتعسل. بنات شوفوا القوام اي تشرب في هذاك العسل. نحكم لكم الاختيار، انا الفستق الكاذب. Voilà، نديرو هكذايا. شوفوا البنات comme un décor. شوفوا les plis قعدوا هما هما. طريقه ناجحة وسهلة تتحضر كيما انا درتها في السهره. Voilà la preuve، نوري لكم الساعه، راهي 12:15 ليلا. Voilà، تبرد تمتم، هي ماشي تاع لي تبات ولا هكذا. البنات نخليها تبرد شوية ونتلاقاو في طبق التقديم. Et voilà، هذه هي البقلاوه التركية، تتقدم بلا les caissettes. Voilà، سمعوا القرمشه كيفاش. نرفد الحبات ديالي، ندور هكذايا، نرفد الحبات تاعي بكل سهوله. شوفوا البنات كيفاش جات معسله، كيفاش الحشو لداخل شحال جا شباب. اكدوا لي البنات. Voilà قرمشه، نحطها هكذا في une assiette هكذايا. شوفوا بسم الله ما شاء الله. Voilà بقلاوه بنه ولا اروع من المعسلات اللذيذة جدا. Voilà نديرهم هكذايا، نرفد. شوفوا القرمشه كيفاش راهي، العسل كيفاش راهو يتقطر. Voilà هكذا تقدم البقلاوه التركية. شوفوا البنات الله يبارك، بنصف paquet تاع la pâte filo، ورقة الفيلو، درت 32 بالتقريب 32 حبه بقلاوه تركيه. Et voilà البنات، هذه هي البقلاوه التركية، عطيتها لكم بكل التفاصيل كيفاش ما تتنحلكم وتقطع لكمش ورقة الفيلو، الحشو كيفاش يجي، كيفاش يتحمر من les côtés كامل. Voilà شوفوا البنات، نقسم معكم حبه البنات باش تحسوا. اكدوا لي على القرمشه، اسمعوا القرمشه تفتتت وحدها، شهيتكم بالجنة. Voilà معسله بزاف بنينه وخفيفة، اسمعوا. Voilà صحة سهرتكم البنات وصحة سحوركم، دمتم في رعاية الله وحفظه. نحبكم بزاف، سلام.